الوحدة الثانية: طبيعة المادة. ما العلاقة بين التفاح والسفن الحديدية المهجورة؟ مشاريع الوحدة. الفصل الثالث: المادة وتغيراتها. نشاطات تمهيدية. أتهيأ للقراءة. توجيه القراءة وتركيزها قبل قراءة الفصل وبعد قراءة الفصل. الدرس الأول: الخواص والتغيرات الفيزيائية. الخواص الفيزيائية يمكن لهذا العلب أن تتعرض للسحق أو الصهر أو القطع. باستخدام شريط القياس يمكن لطالبين القيام بوضع بداية الشريط عند بداية المبنى، ثم فتح الشريط إلى آخره وعمل علامة عند هذه النقطة، ويعاد القياس من هذه النقطة مرة أخرى حتى نصل إلى نهاية المبنى. حالات المادة. حركة الدقائق ودرجة الانصهار. ما التغيرات الفيزيائية التي يحدث عند درجة الغليان؟ تغير المادة من الحالة السائلة إلى الحالة الغازية. الخواص الفلزية. مراجعة الدرس الأول: اختبر نفسك. أذكر الخواص الفيزيائية لهذا الكتاب. الكتاب مادة صلبة له شكل متوازي المستطيلات. الحالة الصلبة المادة فيها لها شكل وحجم ثابتين مثل قطع الجليد، والحالة السائلة لها حجم ثابت وتتشكل بشكل الإناء الذي توضع فيه مثل الماء، والحالة الغازية ليس لها شكل ولا حجم ثابت مثل الهواء. وحالة البلازما هي تحدث عند تأين الغازات عند تعرضها لدرجة حرارة عالية أو إمدادها بكميات طاقة كبيرة كما في مصابيح النيون. أشرح كيف يمكن أن يكون للماء كثافتان مختلفتان. بتغيير درجة الحرارة أو الضغط فيخفض درجة الحرارة ويتحول الماء إلى جليد أقل من الكثافة من الماء. مراجعة الدرس الأول: اختبر نفسك. الكحول غير المبرد يتبخر بسرعة أكبر لارتفاع درجة حرارته، فتزداد حركة الجزيئات ويتحول الكحول من الحالة السائلة إلى الغازية. الدرس الثاني: الخواص والتغيرات الكيميائية. تشير إلى أن عندما تمر المادة بتغيرات ينتج عنها مادة جديدة. خواص كيميائية شائعة وتفاعلات شائعة. الحرارة والضوء.
أي أنواع التغيرات يمكن الرجوع عنها بسهولة؟ التغير الفيزيائي. قانون حفظ الكتلة ومجموع الكتل قبل التفاعل وبعده. مراجعة الدرس الثاني. الخلاصة: اختبر نفسك. عرف الخاصية الكيميائية وآتي 4 أمثلة عليها. هي الخاصية التي تعطي للمادة المقدرة لحدوث تغير فيها ينتج مواد جديدة، ومنها الاحتراق والتفاعل بوجود الكهرباء والتفاعل مع الأكسجين والتفاعل بوجود الضوء. حدد بعض الدلائل التي تشير إلى حدوث تغيرات كيميائية. التغير في اللون وإنتاج ضوء أو حرارة أو دخان أو صوت. إذا رأيت وميض ساطع ثم خلال عرض في المختبر، فهل يدل ذلك على تغير فيزيائي أم كيميائي؟ فسر إجابتك. تغير كيميائي، وذلك لأنه نتج عن مواد جديدة بخصائص جديدة ومختلفة. مراجعة الدرس الثاني. سلطة الفواكه المفضلة. إضافة الليمون إلى طبق الفواكه تحد من التغير الكيميائي الذي يحدث للفواكه عند تعرضها للهواء، فالليمون يمنع تفاعل الفاكهة مع الهواء. استخدام الطرائق العلمية. تحليل البيانات: لن يتغير لون الفاكهة في الوعاء الذي أضيف إليه عصير الليمون، بينما يصبح لون الفاكهة الذي لم يضاف إليها الليمون بنياً. قارن بين نتائجك ونتائج المجموعات الأخرى تتشابه النتائج. الفاكهة الطازجة المقطعة التي لم تمتزج مع محلول الليمون. ما العوامل المتغيرة في التجربة؟ تأثير وجود الليمون على أنواع الفاكهة المختلفة. استخدام الطرائق العلمية. الاستنتاج والتطبيق: هل تدعم النتائج التي حصلت عليها فرضيتك؟ نعم، تدعم النتائج التي حصلت عليها الفرضية. صف تأثير التبريد على صحتي سلطة الفواكه. سوف يعمل التبريد على إبطاء تحول الفاكهة إلى اللون البني في الصحن الذي لا يحتوي على الليمون، ولن يؤثر على صحة الصحن الثاني. ماذا ستفعل بالفواكه المستخدمة في هذه التجربة؟ وهل من الممكن أكلها؟ لا يمكن أكل الطعام في المختبر، ولذلك يمكن أن أقدم هذه الأطعمة كغذاء للحيوانات الموجودة في المدرسة. العلم والمجتمع. تغيرات كيميائية خطيرة. حرائق الغابات. دليل مراجعة الفصل الثاني. مراجعة الأفكار الرئيسية. الدرس الأول: الخواص والتغيرات الفيزيائية. الدرس الثاني: الخواص والتغيرات الكيميائية. المادة: الخواص الفيزيائية والخواص الكيميائية. جذع خشبي لونه بني وسميك، يحترق وينتج ضوء وحرارة. عجينة كعك بالمكسرات لونها أبيض صلبة، يمكن فصل المكسرات عن الكعك. تتغير خصائص مكونات الكعك من البيض والدقيق ولا يمكن فصلها. كتاب: جسم صلب له كتلة وحجم وكثافة وطول، يمكن أن يحترق في وجود الأكسجين. كأس بها عصير. الكأس جسم صلب والعصير سائل وكلاهما له لون وكتلة وحجم وكثافة.
يمكن أن تتغير صفات العصير عند تفاعله مع مواد أخرى. مراجعة الفصل الثالث: استخدام المفردات. درجة الحرارة التي تتحول عندها المادة من الحالة الصلبة للحالة السائلة الانصهار. الصلابة والسيولة والغازية هي أمثلة على حالات المادة. الكثافة هي كتلة وحدة الحجوم من مادة ما. التفاعل الكيميائي ينتج مادة جديدة ولا يمكن الرجوع عنه بطرق فيزيائية. اختر الإجابة الصحيحة. أي مما يلي يعد دليل على حدوث تغير كيميائي؟ تصاعد الدخان. أي الخيارات التالية يصف درجة الغليان؟ الخاصية الفيزيائية. أي الخواص التالية تعد خاصية كيميائية؟ الحجم. أي الخيارات التالية يصف معنى الحجم؟ مقدار الحيز الذي يشغله جسم ما. مراجعة الفصل الثالث: التفكير الناقد. وضح استخدام قانون حفظ المادة لتوضيح ما يحدث للذرات عندما تتحد لإنتاج مادة جديدة. تتكسر الروابط بين المتفاعلات وتتكون روابط جديدة بين الذرات لتكوين نواتج جديدة، وتصبح جميع الذرات في المواد المتفاعلة جزء من المواد المتكونة. صف حالات المادة الأربعة وما أوجه الاختلاف. حالات المادة الصلبة: المادة الصلبة لها شكل وحجم ثابت، والحالة السائلة لها حجم ثابت وتأخذ شكل الإناء الذي توضع فيه. والحالات الغازية ليس لها شكل ثابت أو حجم ثابت. البلازما تحدث عند درجة حرارة عادية بسبب تعين الغازات. ما المعلومات التي تحتاج إليها لإيجاد كثافة مادة ما؟ تحتاج لمعرفة كل من كتلة الجسم وحجمه تبعا لقانون الكثافة، والكثافة بتساوي الكتلة على الحجم. الخصائص الفيزيائية للمادة تتضمن اللون والشكل، الطول والكثافة، درجة الانصهار، درجة الغليان. اللون والشكل تحدد باستخدام الحواس. الطول والكثافة تحدد باستخدام القياس. الحجم والكثافة ترتبطان بالعلاقة كثافة كتلة على حجم. درجة الانصهار يحدث تحول من الصلب إلى السائل. الغليان تحول من الحالة السائلة إلى الغازية. مراجعة الفصل الثالث: أنشطة تقويم الأداء. مراجعة الفصل الثالث: تطبيق الرياضيات. الفصل الرابع: الذرات والعناصر والجدول الدوري. نشاطات تمهيدية. أتهيأ للقراءة. المفردات الجديدة. توجيه القراءة وتركيزها قبل قراءة الفصل وبعد قراءة الفصل. الدرس الأول: تركيب المادة. ما المادة؟ لماذا يعد الهواء مادة ولا يعد الضوء كذلك؟ الهواء مادة لأنه يشغل حيز من الفراغ وله كتلة، ولكن الضوء
لا يشغل حيز من الفراغ وليس له كتلة، ولذلك لا يعد مادة. ما مكونات المادة؟ النماذج الذرية. توصل تومسون إلى ذلك عندما اكتشف بوجود إلكترونات سالبة الشحنة في تركيب الذرة، ولكنه وجد أن الذرات متعادلة الشحنة، ولذلك استنتج وجود شحنات موجبة تساوي عدد الشحنات السالبة حتى تتعادل الذرة. تطور النموذج الذري تدل على المنطقة التي يزيد فيها احتمال وجود إلكترون. مراجعة الدرس الأول. الخلاصة: ما المادة؟ والنماذج الذرية وتطور النموذج الذري. اختبر نفسك. أذكر 5 أمثلة على المادة و5 أمثلة على أشياء ليست مادة. وضح إجابتك. المادة: الماء والصخور والتربة والمعادن والحيوانات. وغير المادة: الضوء والحرارة والموجات والصوت والأفكار. صف أهم مكونات الذرة. تتكون الذرة من نواة بداخلها جسيمات موجبة الشحنة تسمى البروتونات، وجسيمات متعادلة الشحنة وتسمى النيوترونات، وتدور حول النواة جسيمات سالبة الشحنة تسمى إلكترونات. فسر لماذا كان اختيار كلمة ذرة مناسب لفكرة ديموكريتس، لأن كلمة ذرة تعني الجسم غير قابل للانقسام. مراجعة الدرس الأول. اختبر نفسك. اشرح قانون حفظ المادة. قانون حفظ المادة ينص على المادة لا تفنى ولا تستحدث من عدم. فمثلا عند احتراق كتلة من الخشب، فإن كتلة الخشب قبل الحرق مضاف إليها كتلة الأكسجين المتفاعل معها تساوي كتلة المواد الناتجة بعد الحرق من غازات ورماد وماء. كيف يختلف نموذج السحابة الإلكترونية عن نموذج يور للذرة؟ نموذج الغيمة الإلكترونية بخلاف نموذج بور، حيث أنه لا يتضمن وجود إلكترونات في مستوى طاقة محدد تدور فيه حول النواة، بل وجد في نموذج الغيمة أن مستويات الطاقة غير محددة، وأن إلكترونات توجد حول النواة في شكل غيمة حول النواة. الدرس الثاني: العناصر والمركبات والمخاليط. الجدول الدوري وتحديد الخصائص. تصورات للجدول الدوري. العدد الكتلي وبالعدد الكتلي والكتلة الذرية ومعادلة العدد الكتلي. تطبيقات الرياضيات. حل المعادلات.
تطبيقات رياضيات مسائل تدريبية. تصنيف العناصر. ما أشباه الفلزات؟ عناصر لها خواص فلزية وخواص لا فلزية. المركبات، لأن ينتج الماء من عملية الاحتراق كناتج ثانوي بدلاً من الغازات المسببة للتلوث. ما العلاقة بين نسب المخاليط وهويتها؟ يمكن أن تتغير نسب المواد التي يتكون منها المخلوط دون أن تتغير هويته. فصل المخاليط، فهل متجانس أو غير متجانس؟ مراجعة الدرس الثاني. الخلاصة واختبر نفسك. وضح بعض استخدامات الفلزات وفقا لخواصها. تستخدم بعض المعادن القابلة للطرق والسحب في صناعة الأسلاك والصفائح. وضح الفرق بين العدد الذري والعدد الكتلي. العدد الذري هو عدد البروتونات الموجودة داخل نواة العنصر، أما العدد الكتلي فهو مجموع عدد النيترونات والبروتونات داخل نواة العنصر. عرف النظائر ووضح بمثال كيف تختلف نظائر عناصر ما بعضها عن بعض. النظائر هي ذرات العنصر نفسه ولها عدد البروتونات نفسه، ولكنها تختلف في عدد النيترونات، مثل الكلور
35 يحتوي على 18 نيترون، أما كلور 37 يحتوي على 20 نيترون، وكل من ذرتي الكلور تحتوي على 17 بروتون. مراجعة الدرس الثاني. صنف أذكر 3 أمثلة على كل من المركبات والمخاليط وفسر اختباراتك. المركبات: الماء، ثاني أكسيد الكربون، ملح الطعام. المخاليط: ماء البحر، الهواء، النحاس، الأصفر. المخاليط يمكن فصلها بطرق فيزيائية، أما المركبات فلا يمكن فصلها. حدد. يحتوي إناء على مخلوط من الرمل والملح والحصى، كيف يمكن فصل هذه المواد؟ باستخدام المنخل يمكن فصل الحصى عن مخلوط الرمل والملح، ثم يضاف الماء لإذابة الملح ويفصل الرمل عن المحلول الملحي بالترشيح. حدد ما إذا كان الذي تناولته اليوم في وجبة الفطور مركب أو مخلوط متجانس أو مخلوط غير متجانس بالبحث عن وصف كيف إيجاد العدد الذري لعنصر الأكسجين، ثم وضح ما الذي تستفيد من معرفته. بالبحث عن رمز الأكسجين في الجدول الدوري تم تحديد الرقم المكتوب على رمز الأكسجين يكون هو العدد الذري للأكسجين، ويفيدنا العدد الذري في تحديد خصائص الأكسجين. مراجعة الدرس الثاني. اختبر نفسك. تطبيقات رياضية. المادة المجهولة. سؤال من واقع الحياة. استخدام الطرائق العلمية: تحليل البيانات واستنتاج البيانات. أستخلص النتائج، وذلك عن طريق إجراء ال3 اختبارات السابقة: تفاعل مع الخل ومع اليود والانصهار على المادة المجهولة، ومنها يمكن تحديد المادة التي تتركب منها المادة المجهولة. إذا لم تعطي المادة المجهولة لون أزرق عند تفاعلها مع اليود، ولم تكون فقاعات عند التفاعل مع الخل، ولم تنصهر، فالمادة المجهولة لا تحتوي على نشا الذرة أو سكر أو مسحوق الخبز. أستنتج أن البيكنج باودر يحتوي على النشا، ومسحوق الخبز لا يحتوي على السكر. استخدام الطرائق العلمية: تواصل، العلم والتقنية والمجتمع. المفاعلات النووية. دليل مراجعة الفصل الرابع. مراجعة الأفكار الرئيسية. الدرس الأول: تركيب المادة. الدرس الثاني: العناصر والمركبات والمخاليط. المادة:
يمكن أن تكون عنصر تصنف إلى 3 أنواع: فلزات ولا فلزات وأشباه الفلزات. يمكن أن تكون مركب، وهي مادة تتكون من 2 من أكثر من العناصر، وهي وحدة بناء المادة، ويتكون من الذرات، تتكون من النيترونات والإلكترونات والبروتونات. مراجعة الفصل. استخدام المفردات: كل شيء يشغل حيز وله كتلة يسمى المادة. الجسيمات الموجودة في نواة الذرة وتحمل شحنة موجبة وعددها يساوي العدد الذري تسمى البروتونات. يوجد في نواة الذرة بروتونات والنيترونات. عندما يرتبط عنصران أو أكثر كيميائيا فإن المادة الناتجة تسمى مركبا. العناصر التي لها لمعان وموصلة للكهرباء والحرارة وقابلة للطرق والسحب وتشغل معظم الجدول الدوري هي الفلزات. اختار الإجابة الصحيحة فيما يأتي. يعد محلول السكر والماء مخلوط متجانس. تحتوي ذرة على 12 بروتون و12 نيوترون، وتحتوي ذرة أخرى على 12 بروتون و16 نيوترون. ما هاتان الذرتان؟ نظيران للعنصر نفسه. إذا تماثلت العناصر المكونة لمركبين فلا بد أن الرموز الكيميائية في وضع المركبين متماثلة، لكن الأرقام قد تختلف. تتكون الذرة من إلكترونات وبروتونات ونيوترونات. الجسيمات ذات الشحنة السالبة في الذرة هي إلكترونات. مراجعة الفصل الرابع. أين تتواجد إلكترونات في الذرة؟ حول النواة على شكل سحابة إلكترونية. أي المواد التالية خليط متجانس السلطة؟ مراجعة الفصل الرابع. أنشطة تقويم الأداء وتطبيق الرياضيات. الوحدة الثانية اختبار مقنن. الجزء الأول أسئلة الاختيار من متعدد. أي مما يلي ليس منه الخصائص الفيزيائية للمادة؟ الاشتعال. الدقائق في الوعاء ألف هي دقائق مادة صلبة. إذا كانت الأوعية الثلاثة السابقة تحتوي على ماء في حالات ثلاثة فإن الوعاء ج يمثل بخار الماء. صاحب فكرة أن المادة تتكون من دقائق صغيرة تسمى الذرات هو العالم ديموكريتس. أغلب العناصر الموجودة على يسار الجدول الدوري هي فلزات. أي الخصائص التالية تتصف بها اللافلزات الصلبة؟ أن تكون هشة. في ذرة عنصر الكالسيوم يدل الرقم 40 على عدد النيوترونات زائد عدد البروتونات. الجزء الثاني أسئلة الإجابات القصيرة. ماذا تسمى كل من الصفوف والأعمدة في الجدول الدوري؟ تسمى الصفوف بالدورات والأعمدة بالمجموعات. رقم 9 H2O2 كل 6. من اللافلزات. المنضدة هي جسم صلب له كتلة وطول وحجم. التغيرات الفيزيائية لا يحدث تغيرات في هوية المادة أو تركيبها، بينما تغير الخصائص الفيزيائية فقط للمادة. بينما التغير الكيميائي تتغير المادة وينتج مادة جديدة، ويرافق التغير الكيميائي خروج ضوء أو حرارة أو دخان، أو يتغير اللون أو يتصاعد الفقاعات. أغير في خصائص الفيزيائية بتقطيعها إلى قطع صغيرة، أو أغير في شكلها، أو أغير في خصائصها الكيميائية بحرق الورقة. 14 لا ليست لهم نفس الكثافة فبالتالي ليس لهم نفس الكتلة. 15 قبل الخبز تكون المواد على شكل مخلوط، وبعد الخبز يتكون المواد الجديدة بفعل عملية التخمر والخبز، وهذا يؤدي إلى تغيير تركيبها وطعمها ولونها، ولا يمكن إعادتها إلى مكوناتها الأصلية.